sin samaan. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم في فيديو جديد. دائما مع هواتف الفئة الوسطى، واليوم معنا هاتف ريلمي 7 برو. رايحين نعمل مراجعة، نتكلم على مميزات هذا الهاتف، أيضا رايحين نتطرق إلى بعض النقاط السلبية. خليكم معنا ونبدأ على بركة الله. أولا نبدأ بالشكل. الريلمي 7 برو يأتي بشكل مختلف عن سلسلة الريلمي التي تعودنا عليها، بحواف وخلفية من البلاستيك وبروز خفيف نوعا ما للكاميرا. مسكة الهاتف مسكة رائعة ومريحة جدا، تعتبر واحدة من الأفضل. في الأسفل نجد منفذ السماعة مع منفذ تايب سي للشحن السريع. بالنسبة لشكل الشاشة، شكل رائع، ودائما ما أفضل شاشات بثقب الكاميرا بحيث يجعل مساحة الرؤية أكبر ويسمح للمستخدم بالاستمتاع بحجم الشاشة كليا، سواء في الألعاب أو مشاهدة الفيديوهات والأفلام. شاشة الريلمي 7 برو مصنوعة من الجوريلا جلاس 3، مقاومة للخدش مع مقاومة المياه، لكن من غير أي درجة. أعجبني الشكل جدا، فقط أتطرق إلى نقطة، وهي مكان أزرار التحكم بالصوت موجودة على الجهة اليسرى، تخلي استعمالها مزعج نوعا ما وصعب تتعود عليها. من الأحسن لو كانت كل الأزرار في الجهة اليمنى، أيضا مع الخلفية اللامعة ومشكل البصمات. ثانيا الشاشة، وهي واحدة من أفضل الشاشات في الفئة الوسطى عن جدارة. يأتي الريلمي 7 برو بشاشة من نوع السوبر أموليد بحجم 6.4 إنش ودقة فول اتش دي بلس، مع تشبع وتباين ألوان رائع وإضاءة عالية ممتعة جدا، مع خاصية Always On Display واللي تسهل الاطلاع على الوقت وحجم البطارية من غير فتح الجهاز. فقط نقطة تردد الشاشة، لو غيروا تردد الشاشة من 60 هرتز إلى تردد عالي، مثلا لو استعملوا 90 هرتز، لاكتملت الصفقة. ثانيا نتكلم عن الكاميرا. يأتي الريلمي 7 برو بأربع كاميرات، كاميرا رئيسية بدقة عالية 64 ميجا بكسل، لكن ليست الأفضل. يبقى مشكل معالجة الألوان العائق الأكبر في كاميرات الفئة الوسطى، مع كاميرا زاوية عريضة 119 درجة بدقة 8 ميجا بكسل، واللي هي ميزة ممتعة تخليك تاخذ صور مختلفة نوعا ما، مع كاميرا الماكرو بدقة 2 ميجا بكسل للتصوير القريب جدا. أيضا كاميرا العزل بدقة 2 ميجا بكسل لعزل الخلفية وتصوير البورتريت. من أفضل الميزات في الكاميرا تقنية ال HDR، والتي تساعد في زيادة وضوح الألوان وسطوعها. بالنسبة للفيديو، توصل دقة التصوير إلى 4K 30 إطار في الثانية، وهي دقة عالية وتساعد على إظهار التفاصيل بشكل أكبر. والمفاجأة هي وضع عازل الاهتزاز، يخليك تصور فيديوهات ثابتة بعزل معظم الاهتزازات الممكنة، ويأتي بوضعين، وضع الأولترا ستدي والأولترا ستدي ماكس. وفي هذا الفيديو جربت المشي والركض بهذه الميزة، والنتيجة مبهرة جدا. لما نتكلم عن الكاميرا الأمامية، تأتي بدقة 32 ميجا بكسل، أيضا ليست بالأفضل، وتحس أن الصور مش طبيعية.
أكيد دائما توجد نقاط للتحسين، والكاميرا تعد واحدة منهم. أيضا ميزة البورتريت، مرات تخطئ الكاميرا في التركيز والتعرف على الوجه لكن تبقى مقبولة جدا، مع تصوير فيديو بدقة تصل إلى HD كأعلى شيء. بالنسبة للتصوير الليلي، هاتف الريلمي 7 برو لديه واحدة من أفضل النتائج، حيث نلاحظ تباين جيد ورائع للألوان. أكيد الكاميرا هي واحدة من النقاط اللي تتطلب تحسين وتطوير، واللي ممكن نشوفوه في الجيل القادم. رابعا نتكلم على أداء هذا الجهاز. الريلمي 7 برو متوفر بمعالج سناب دراجون 720G بنسختين 6GB رام و 8GB رام. أداء مقبول، جربت لعبة PUBG وكان الأداء لا بأس به، ويعتبر أداء رائع مقارنة مع هواتف في نفس الفئة. سعة داخلية 128GB مع دعم الذاكرة الخارجية. بالنسبة للبطارية، هي أفضل وأحسن ميزة في هذا الهاتف. يأتي الريلمي 7 برو ببطارية حجمها 4500 ملي أمبير. توفر هذه البطارية بسهولة من 8 إلى 9 ساعات سكرين أون تايم، والأفضل إنه يدعم الشحن السريع 65 واط بحيث يشحن من 0 إلى 100 فقط في 38 دقيقة. والأحسن من هذا أن شركة ريلمي توفر نفس الشاحن سوبر دارك 65 واتس داخل العلبة. أعلم أن حجم البطارية أقل مقارنة مع هواتف في نفس الفئة، لكن عن أمانة بطارية رهيبة. كنقاط أخرى في الأداء، يأتي الريلمي 7 برو بنسخة أندرويد 10 وواجهة ريلمي يو آي. دائما أواجه مشاكل بالنسبة للواجهة، أحس أنها بطيئة ومش سلسة، لكن تحتوي هذه الواجهة على اختصارات راقية فعليا تسهل الاستعمال، مثلا الاختصار من الجنب للوصول بشكل أسرع للتطبيقات، أيضا Privacy Safe لحفظ الملفات والصور الشخصية وغيرها من الاختصارات. كنقاط سلبية نتكلم أولا عن الكاميرا، لازم تحدث عليها تحسينات وتطويرات بحكم أنها ليست الأفضل، خصوصا في معالجة الألوان. ثاني نقطة سلبية وهي استعمال نفس المعالج في جيلين متتاليين، نتكلم على الريلمي 6 برو والريلمي 7 برو، فأنت كمستخدم مش رايح تلاحظ أي تطور في الأداء. وأخيرا مكان البصمة صعب توصل إليه ومش مريح، كان من الأفضل أنه يكون أعلى ليسهل فتح الشاشة. أخيرا نتكلم عن السعر. سعر الريلمي 7 برو يبدأ من $272. بالنسبة للسعر في الجزائر، ريلمي 7 برو نسخة 6GB رام حوالي 52,000 دينار، ونسخة 8GB رام حوالي 56,000 دينار. كانت هذه مراجعتي لهاتف الريلمي 7 برو، صراحة هاتف رائع. اكتبوا لي رأيكم في التعليقات حول هذا الجهاز، وشاركونا تجربتكم إذا أي واحد استعمله من قبل. بارك الله فيكم على 1000 مشترك، شكرا جزيلا، وإن شاء الله رايحة تكون أول خطوة للمليون. لا تنسوا تدعموني باللايك والاشتراك، جاية إن شاء الله فيديوهات في القمة. أنا اسمي فؤاد، نشوفكم الفيديو الجاي، والسلام عليكم.